بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك حجة من الحسن صلواتك عليه وعلى أعضائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وخافتا وصالحا وناصرا ودليلا وعينا حتى يسكنه عليك سوا وتمتعه فيها جميلا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.